السلام عليكم متابعينا الكرام. أمثال كتير بنقولها مش بنبقى عارفين أصلها إيه، زي ما هي كوسة، وآخرة خدمة الغز علقة، وغيرها كتير. إيه أصل الأمثال دي؟ وإزاي بدأت؟ كل ده هنعرفه في حلقتنا النهاردة. معاكم محمد خليل من قناة سؤال لولبي، وكل حكاية وليها بداية، ما تيجي نشوف. الأمثال بتحكي موقف وبتعبر عن حكمة من الموقف ده، وزيها زي العادات والتقاليد بنعرف منها طبيعة الفترة الزمنية اللي اتقالت فيه، وأحوال الناس في الفترة دي، ومدى التقدم والثقافة بتاعتهم. ومن الأمثال المنتشرة في حياتنا ومعاملاتنا اليومية زي مثلا ما هي كوسة. بيستخدم الناس المثل ده للتعبير عن المحاباة والواسطة، لكن له قصة وبترجع لعصر المماليك، لما كانت أبواب المدينة بتقفل بالليل ومفيش حد بيقدر يدخل، والتجار كانوا بيستنوا لحد الصبح علشان يدخلوا مع البضاعة بتاعتهم. بس كان في استثناء وحيد، وهم تجار الكوسة، وده لأن الكوسة من الخضار اللي بيبوظ بسرعة. وهنا التجار وهم داخلين بالكوسة بينده الحراس ويقولوا خليهم يدخلوا، دي كوسة. ومن هنا ابتدى المثل اللي موجود لحد دلوقتي، بس مش للخضار، ولكن دليل على المحسوبية والواسطة، واللي الحمد لله ما عندناش منها في بلدنا. ومن الأمثال المنتشرة برضو اللي ما يعرفش يقول عكس. الناس بيقولوا المثل ده لما بيتعامل الشخص مع جماعة ما يعرفوش حقيقة الأمر، وبيقولوا أو بيفتوا فيه من غير علم. وبداية القصة مع تاجر بقوليات من زمن فات. مرة من المرات دخل عليه واحد عايز يشتري، وبعد ما أخد كل حاجة هو عايزها طلع يجري من المحل ومن غير ما يحاسب. وهنا مسك صاحب المحل السكينة وابتدى يجري وراه. الحرامي وهو طالع خبط شوال العدس ووقعه، فكل الناس اللي شافت كده قالت ده كله عشان شوال عدس. وبعد عودة التاجر ابتدى الناس تهاجمه، وانه ازاي يعمل كده والمسامح كريم. فكل اللي قاله التاجر اللي ما يعرفش يقول عدس. ومن الأمثال الكوميدية واللي انشهرت في الأفلام هو كذاب كذب الإبل. بينضرب المثل ده في الكذب والإنسان الكذاب. بس ليه الإبل؟ وإيه أصل الموضوع؟ ابتدى الموضوع في أيام البدو، لما كانوا بيسافروا بجمالهم ويتنقلوا من مكان للتاني، وكانت الإبل بتحرك شفايفها وبقها كأنها بتاكل. وهنا رعاة الإبل كانوا بيفكروا إن في أكل ومية في المنطقة، ويقدروا يقعدوا فترة في المنطقة دي، بس كانوا بيدوروا على أي نباتات أو مية في المنطقة مش بيلاقوا، لحد ما أخدوا بالهم إن الإبل مش بتاكل، دي بس بتحرك شفايفها وبتتلاعب بيها. ومن ساعتها أي إنسان بيكذب أو بيضلل حد بالكذب بيتقال عليه كذاب كذب الإبل. ومن الأمثال برضو آخرة خدمة الغز علقة، وده مثل بيتقال في نكران الجميل. وبدايته كانت في عصر المماليك، لما كانوا بيخشوا بلد ويحتلوها كانوا بيخلوا كل الناس تشتغل عندهم وبدون مقابل، ولما يجوا يمشوا بيضربوهم ضرب شديد علشان يكونوا عبرة للقرى التانية ومحدش يقاوم معاهم وهم داخلين. ومن الأمثال اللي بتنضرب في طول البال وعدم المبالاة هو موت يا حمار، وله قصة برضه من زمن فات، لما حمار دخل قصر أحد الحكام وبدأ ياكل من بستان القصر. هنا شافوا الملك وأمر بقتله، بس كان في واحد واقف ساعتها وقال للملك معلش ممكن تعفو عنه، ده ما يعرفش الآداب الملكية. قال له يعني انت ممكن تعلمه الآداب دي؟ قال له أنا ممكن أعلمه، بس اديني 10 سنوات. الملك قال له وأنا موافق، واداله قصر كبير ومال كتير، وقال له لو ما علمتهوش في المدة دي هقطع رقبتك. راح الراجل لزوجته بالبشرة ويقول لها على اللي حصل. قالت له كده الموت مصيرك لا محالة، لأن الحمار عمره ما هيتعلم. قال لها اللي يعيش بعد ال10 سنوات يشوف، يا أنا أموت أو الملك يموت
أو الحمار يموت، وده الأقرب، فموت يا حمار. الأمثال جزء من ثقافتنا وعاداتنا وتقاليدنا، وزي ما بنفتكر مواقف زمان وبندلل بيها على حياتنا ومواقفنا، هيجي يوم ونكون إحنا ذكرى للي بعدنا. وتخيل بعد قرن مثلا يقولوا علينا أمثال. كل واحد يشاركنا بأمثال حابب يعرف أصلها ويكتب لنا في الكومنتات. وإلى اللقاء في حكاية جديدة. ما تنسوش الاشتراك في القناة.